بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله تبارك الله. الله تعالى الشكر له بعد حاسة على أونلاين أكاديمي جروب زيتون خادم كلاسو مربي كلاسو منظر كل ترى بكون بشر الشكر على ذلك وجزاك الله خير وخير الجزاء يا بعد عار إلى زيتون مهمان كلاسي ترى بكون يعني عار الجروب تبغى بشر الشكر على ذلك أونلاين إذا جروب ترى بكتيرة خاصة نوجه هنر محبين الطول معني هنر محبين دليل حاضرين بيننا بشر الشكر على ذلك أولا رونجا هنر خاصة